حق الله رجال الله أعينونا بعون الله وكونوا عوننا بالله سنحظى بكرم الله. وصلنا باب مولانا كريم ليس ينسانا وصدقنا بما جاءنا محمد رسول الله. أتيناكم وللأعتاب جئناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا عزمنا بالله. قصدنا باب مولانا كريم حق الله رجال الله أعينونا بعون الله وكونوا عوننا بالله سنحظى بكرم